بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. هذه الآيات بداية سورة الحج، وهذه السورة سورة مدنية، أي أنها من القرآن الذي نزل بعد هجرة النبي صلوات الله وسلامه عليه. بدأ الله تبارك وتعالى هذه السورة بهذه البداية العظيمة من الوعظ والتحذير الشديد مما الناس مقدمون عليه من المشهد العظيم وحصول الحساب. قال جل وعلا: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يا أيها الناس خطاب من الله تبارك وتعالى إلى الناس جميعا، وهذا القرآن قد أنزله الله تبارك وتعالى خطاب إلى الجميع، إلى الناس كلهم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، ليكون هذا القرآن نذيرا للعالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. فالقرآن نزل من عند الله تبارك وتعالى نذارة عظيمة للعالمين. نذارة هو الإخبار بما يخوف، فهذا خطاب من الله تبارك وتعالى إلى الناس جميعا، والنبي قد أرسل إلى كل الأمم وإلى كل الناس صلوات الله وسلامه عليه. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا. يا أيها الناس خطاب كريم من الرب الإله سبحانه وتعالى إلى كل الناس، كل البشر، يخاطبهم الله ويقول لهم: اتقوا ربكم. اتقوا ربكم، خافوا الله تبارك وتعالى. التقوى إنما هي أخذ حماية. اتقيت هذا الأمر يعني احتميت منه، فاتقوا ربكم، احتموا يعني من ربكم، والاحتماء من الله تبارك وتعالى والاحتماء من عذابه سبحانه وتعالى، وذلك باللجوء إليه، لأنه لا فرار من الله إلا إليه، ففروا إلى الله. فالفرار إنما يكون من عقوبة الرب تبارك وتعالى باللجوء إلى الله جل وعلا، لأن الله تبارك وتعالى هو الذي يملك هذا العقاب، وهو الذي ينجي منه سبحانه وتعالى، فلا ينجي من عقوبته إلا هو جل وعلا. يا أيها الناس اتقوا ربكم. ولا يكون العبد متقيا لله تبارك وتعالى إلا بالإيمان به وطاعته، طاعته فيما يأمره به والانتهاء عما ينهاه عنه. لا يتقى عذاب الله تبارك وتعالى إلا بهذا الإيمان والاستقامة. لا بد من إيمان بالله تبارك وتعالى واستقامة على أمره جل وعلا، وبغير هذا لا يكون العبد متقيا. فلا بد من إيمان واستقامة. الدين هكذا، الدين إيمان واستقامة. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا. فالدين سمع وطاعة، لا بد من السمع والطاعة. هذا الذي جعل
له وقاية من عقوبة الرب تبارك وتعالى. وإلا من لم يسمع ولم يطع كذب وتولى فهذا الكافر المعاند الذي لم يتخذ له وقاية بينه وبين عقوبة الله عز وجل فتعرض لعقوبة الله. يا أيها الناس اتقوا ربكم. وقول الله هنا ربكم ما قال اتقوا الله، وإنما قال ربكم ليبين أنه هو خالقكم وبارئكم ومتولي شؤونكم، ليس لكم سيد غيره فاتقوه سبحانه وتعالى، وبالتالي هو القادر عليكم ما دام أنه خالقكم وبارئكم، هو الذي له القدرة عليكم سبحانه وتعالى وهو مالككم. اتقوا ربكم. ثم قال جل وعلا إن زلزلة الساعة شيء عظيم. أصل الزلزلة هي الرج الشديد، والزلزال إما يكون الزلزال الحسي للأرض أو الزلزال المعنوي، كذلك الزلزال زلزال النفوس زلزال. فزلزال الأرض هو حركتها وزلزالها، الزلازل المعروفة الجزئية هذه التي تقع في الأرض هذا يسمى زلزال، حركة الأرض وانشقاقها وسقوط ما يعني هو شاخص عليها هي زلزال. ولكن زلزالها الأكبر هذا يوم القيامة، كما قال جل وعلا إذا زلزلت الأرض زلزالها، زلزالها الأكبر. وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. وذلك أن هذه الأرض تحمل ثم ترج رجة واحدة، فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة، فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ 8. فهذا زلزال، وهذا الزلزال أخبر سبحانه وتعالى بأنه يكون بالنفخ الأول في الصور، فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا الأرض والجبال دكة واحدة. فهذا زلزال الأرض، وهذا يكون، وهذا الهول الأعظم. وهذه الساعة عند النفخ في الصور الأول لا تقوم إلا على شرار الخلق، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم يعني لا تقوم الساعة إلا على شرار الخلق، تأتي بغتة لا تأتيكم إلا بغتة، تبغت الناس الموجودين على ظهر هذه الأرض ولا يكون فيهم أحد ممن يعرف الله. لا كما قال النبي لا تقوم الساعة حتى لا يقال في الأرض الله الله. فهذا زلزال الأرض الأول. ولكن هنا الله يقول إن زلزلة الساعة، نسب الزلزلة إلى الساعة، والساعة يوم القيامة. وهذه الزلزلة إنما هي زلزلة الأهوال والأمور العظيمة التي تزلزل قلوب الناس وتهد كيانهم. فالأمر الحدث إذا كان أمر عظيم فإنه يزلزل القلوب والنفوس، كما قال الله تبارك وتعالى، كما صور الله تبارك وتعالى حال المؤمنين في الخندق وأنهم أزعجوا إزعاجا عظيما مما لما تمالأ عليهم قوى الشر كلها وأحاطت بهم من كل جانب، وأصبح يعني ينظرون كأنه هناك استئصال. قال جل وعلا يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. المؤمنون زلزلوا زلزالا شديدا يعني كادت تتصدع قلوبهم من الهم العظيم الذي أتاهم بإتيان هذه الجموع التي أتتهم من كل مكان، وأصبحوا متخوفين على أن يذهب دينهم وأن يقتل رسولهم وأن ينتهي هذا الأمر، حتى إن المنافقين أعلنوا كفرهم وعنادهم، قالوا ما وعدنا الله ورسوله إلا غرور. فهذا زلزال الساعة إنما هو أهوالها العظيمة التي يأتي هول إثر هول إثر هول فيزلزل القلوب. إن زلزلة الساعة صنيعها بقلوب الناس وأحوالهم ديت. فإن أول هذا الهول كما وصف النبي صلوات الله وسلامه عليه أن الناس يحشرون حفاة عراة غرلا غير مختونين،
وكلهم في صعيد واحد، يجمعهم مكان واحد، تدنو الشمس من الرؤوس حتى تكون قدر ميل، ويقوم الناس في عرقهم، يقول النبي يقوم الناس في رشحهم إلى أنصاف آذانهم، الإنسان في عرقه إلى نصف أذنيه، وهذا ولا يدري، هؤلاء أهل الإيمان، ولا يدري المصير سيكون إلى الجنة أم لا. فالموقف تطاير الصحف، آخذ بشماله وآخذ بيمينه، ما يدري كيف سيأتيه كتابه. زلزال الساعة عندما يفتح يعني المجرم كتابه ويرى ما سطر له، وأن كتابه لم يغادر صغيرة وكبيرة إلا أحصاها، فيسود وجهه سوادا على سواد عياذا بالله. وقالوا يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها وجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحد. زلزالها الأعظم عندما يخبر النبي صلى الله عليه وسلم كما جاء في حديث أبي هريرة عند الإمام البخاري أن الله تبارك وتعالى ينادي آدم في المشهد كله ويقول له يا آدم أخرج بعث النار، فيقول أي ربي وما بعث النار؟ فيقول له أخرج من ذريتك من كل 1999 99 من 1000، إذن يبقى واحد. يقول النبي صلى الله عليه وسلم فعند ذلك تضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. عند ذلك يكون الهول جد، لأن كل أحد في الموقف يقول وين الواحد؟ حتى إن ذلك يقول أبي هريرة شق ذلك على أصحاب النبي صلوات الله وسلامه عليه وانزعجوا إزعاج عظيم جدا، وقالوا يا رسول الله أينا ذلك الواحد؟ من منا هذا الواحد الذي سينجو من 1000؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن يأجوج ومأجوج، ذكر لهم يأجوج ومأجوج، ثم ذكر لهم النبي صلى الله عليه وسلم قال لهم ما أنتم بالأمم إلا كالشعرة السوداء في جلد الثور الأبيض، أو كالشعرة البيضاء في جلد الثور الأبيض، أو كالرقمة في ذراع الحمار. رقمة لون معين من يعني جلد حمار بشعره. فأنتم قلة في الأمم، أهل الإيمان بالنسبة من وقت النبي صلى الله عليه وسلم إلى آخر الدنيا هم قلة بالنسبة إلى أمم الكفر والضلال. فهذا من الزلزال الأعظم إخبار الله تبارك وتعالى عندما يقول الله تبارك وتعالى ويسمع الجميع يا آدم أخرج بعث النار. كذلك من الزلزلة التي تكون للناس عندما يؤتى بالنار وتبرز لهم وبرزت الجحيم لمن يرى وجيء يومئذ بجهنم. إذا جيء بجهنم إلى الموقف، قال النبي صلى الله عليه وسلم أنها يؤتى بها لها 70,000 زمام، وفي كل زمام 70,000 ملك يجرونها. فإذا رأى الناس جهنم تأتي هذا القارة أو الكوكب العظيم، البئر العميقة المسورة النار، ورأوها وما فيها من تكاد تميز من الغيظ، فعند ذلك خلاص يصيبهم الهول والزلزال الأعظم. والله قال وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. فزلزلة الساعة أهوالها شدتها العظيمة شيء عظيم مخيف، عظيم في الإخافة وفي الهول وفي الكرب وفي يعني زعزعة النفوس وتحطيم القلوب. ثم ذكر الله تبارك وتعالى بعد ما يقول قال يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت. هذا اليوم ترون هذه الساعة تذهل كل مرضعة عما أرضعت. الذهول هو غياب الذهن والفهم والعقل، ويدري يعني صاحبها الذي هو في ذهول ما يدري إيش ما أمامه. فمن أعظم يعني ما يعتني إنسان به الأم حال إرضاعها لولدها، فإنها يكون إحساسها وشعورها وفكرها مع هذا الذي ترضع، لكن مع حرصها على هذا في هذا الوقت تذهل عن هذا الذي ترضع. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت. ومرضعة جاء فيها هنا تاء التأنيث، علما أن هذا الوصف
هو وصف خاص بالنساء، والوصف الخاص بالنساء لا تلحقه يعني تاء التأنيث، فنقول مرضع لأن الرجل لا يرضع فيكون لمنه وصف خاص في، لكن يلحقه تاء التأنيث في حال إذا كان المقصود هو الفعل وليس الوصف. فالفعل هنا لأنها عند الفعل هذا يعني عند الإرضاع تذهل عما أرضعت. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها. كل ذات حمل، كل صاحبة حمل كانت ماتت بحملها فإنها من الهول تضع حملها. وترى الناس سكارى، إذا نظرت الناس وجدتهم سكارى ولكن ليس من خمر شربوها، وما هم بسكارى أي من خمر، ولكن عذاب الله شديد. العذاب يسكرهم فيغطي على العقل ولا لا يعرف يعني أين هو. فهذه أهوال وتباريح يوم القيامة يحذر الله تبارك وتعالى خلقه جميعا بهذا التحذير الواضح البين، وأن زلزلة الساعة شيء عظيم، وأن هذه وصفها. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى، لكن ليس من خمر، ولكن وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. يعني هذا ينتظر العباد، وهذا خطاب من الله تبارك وتعالى يحذر الله تبارك وتعالى به العباد. أنتم مقدمون على هذا الأمر العظيم، كلكم، كل الخلق مقدم على هذا، وهذا خطاب الله. لكن انظر يعني ماذا يعني يفعله الناس الذين وصلهم هذا الخطاب وأتاهم وهم في الدنيا. قال جل وعلا: ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. لكن من الناس هؤلاء، من الناس ناسا، بعض الناس من يجادل في الله بغير علم. يجادل، الجدال هو رد الكلام وأخذه وديته. يجادل وفي الله وفي آياته، والحال أن الله تبارك وتعالى قد أنزل آياته واضحة بينة، وأرسل رسله بالدين القويم والصراط المستقيم موضحين يعني الرسالة والبيان أتم الإيضاح. لكنه يجادل في الله بغير علم، ما عنده علم يرد به كلام الله تبارك وتعالى، وإنما بجهله وعناده بغير علم، ويتبع كل شيطان مريد. اتباعه يعني ترك الحق الواضح البين من الله تبارك وتعالى ورد كلام الله تبارك وتعالى بغير علم، ويتبع كل شيطان مريد. الشيطان هو المتمرد، ويطلق المتمرد من الجن أو الإنس، فمن الإنس شياطين كذلك، كل متمرد من الإنس عن أمر الله تبارك وتعالى فهو شيطان. يتبع كل شيطان مريد من شياطين الجن والإنس. مريد متمرد وهو العاتي الذي عتى ويبس صلب عوده في العناد والمكابرة ورد أمر الله تبارك وتعالى. ويتبع كل شيطان مريد بأي شبهة، يعني كأن أي شبهة من شبه الشر وقول مزخرف يتبعه ويترك الحق الواضح البين من الرب تبارك وتعالى. قال جل وعلا: كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. كتب عليه، فرض، كتابة فرض، كتابة كونية قدرية، حكم الله تبارك وتعالى أنه من تولاه، أن من تولى الشيطان فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. فإن الشيطان قد أخذ هذه المهمة من البداية بالنسبة للإنسان، وهو أن يضل هذا الإنسان ويأخذه إلى النار. وقد عرف يعني إبليس مصيره: فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. لذلك أراد أن يأخذ معه من يستطيع أن يأخذهم من يعني هذا الإنسان.
قال للرب جل وعلا أرأيتك هذا الذي كرمت علي حسدا لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا إلى النار. وأحتنكهم يعني ألبسهم الحنك. الحنكة هي يعني الخدمة والحبل واللجام الذي يوضع يعني في الرأس. لأحتنكن ذريته إلا قليلا إلى النار. فهذا فعل الشيطان، أنه أخذ على نفسه إضلال بني آدم من يستطيع منهم إلى النار. وقد قال الله تبارك وتعالى فاذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. هذا حكم الرب جل وعلا. فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم انتم جزاء موفورا. واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. فكتب عليه أنه من تولاه يترك الرب جل وعلا وبيانه الواضح وصراطه المستقيم ويتبع الشيطان فأنه يضله. خلاص كتب الله تبارك وتعالى إن هذا الشيطان خلاص يتسلط على هذا الإنسان ويكون له سلطان عليه ويجره معه إلى النار ما دام توليته. أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. فالله يخاطب البشر أفتتخذونه يعني الشيطان وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو والحال أنهم أعداء لكم بئس للظالمين بدلا. فما دام استبدلوا طاعة الله تبارك وتعالى والإيمان به بطاعة الشيطان والإيمان بالشيطان والجري وراءه فليأخذوا. لم ترى أن أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أز. خلاص ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين وإنهم لا يصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين ولا ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون. فهذا حكم الرب سبحانه وتعالى أن من ترك طريقه ترك كلام الرسل الواضح البين. رسل الله تبارك وتعالى الذي بينوه غاية البيان واتبع طريق الشيطان خلاص ما دام هو والى الشيطان وترك طريق الرب فإن الله تبارك وتعالى كتب عليه أن يضل تسلط عليه. استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون. فاستحوذ عليهم والاستحواذ هو أنه خلاص يملكهم من كل جوانبهم استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله. فهذا لأن الله تبارك وتعالى خلاهم له تركهم له لأنهم لم تركوا طريق الرب جل وعلا. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. يهديه يرشده ويأخذه لكن إلى النار إلى عذاب السعير. انظر العقوبة الإلهية لهؤلاء الذين صدوا بأنفسهم عن طريق الرب جل وعلا. يعاقبهم الله عقوبة عظيمة جدا وهي أن يوليهم أعداءهم يجعل ولي له يأخذه. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. يجعل ولي له ويحبه ويسير معه وهو مين هذا يأخذه إلى أين يأخذه إلى النار ومع ذلك يحبه ويسير خلفه وهو مسرور. يكون مسرورا بهذا مسرور بمعاصيه وبفجوره وبكفره ويزين له الكفر يرى أنه في كفر هذا أمر يعني أمر مزين. فمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء. فيصبح الكفر بالنسبة إليه اعتقاد عقيدة في القلب ويقين ومحبة ويشرب هذا إشراب في نفسه ويرى أن عمله هذا هو الصواب وعمل الرسل والأنبياء وطريق المؤمنين الذين سلكوا طريق الرب عملهم خراب وأنهم إلى ضلال فيزين له الباطل ويسير فيه. عقوبة من الله تبارك وتعالى. هذه كتابة الرب جل وعلا. كتب على هذا يعني الذي ترك طريق الرب أنه من تولاه لجادل آيات الله وتركها فأنه يضله
ويهديه إلى عذاب السعير، العذاب المسعر مشتعل، واشتعال هذا العذاب دائم. أخبر الله تبارك وتعالى بأن سعير النار أي اشتعالها اشتعال دائم، كلما خبت زدناهم سعير، فلا تكاد النار تخبو إلا وتجدى ويعني تنفجر يعني نيرانها على طول، فهي متفجرة دائمة التسعير عياذا بالله. ويهديه إلى عذاب السعير، هذا أمر عظيم جدا، افتتاحية هائلة جدا لهذه السورة العظيمة سورة الحج. يذكر الله تبارك وتعالى عباده بهذا المآل والمصير الذي هم قادمون عليه، والأهوال الكبرى التي هم قادمون عليها. وهذا البيان من رحمة الله تبارك وتعالى ليذكر الناس كلهم، يذكر عباده، لكن من يتذكر إنما يتذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصل النار الكبرى. ثم شرع الله تبارك وتعالى في دحض العقيدة الكبرى لأهل الكفر في إنكارهم للبعث والنشور، وهذه العقيدة التي هي يعني يترتب عليها بعد ذلك كل الكفر. فالذي لا يؤمن بالبعث والنشور فإنه بعد ذلك يترتب كل بقى عقائد الكفر تأتي تبعا لهذا من مقتضيات هذه العقيدة. يعلم أن الله تبارك وتعالى خلاص يبقى هو حكمه حكم في هذه الدنيا، وبالتالي الدنيا هذه لعبة عبث. خلق الله تبارك وتعالى في الخلق، لا يأمرهم لا ينهاهم، يفعلوا ما يشاء، ما في حكومة في الآخرة فليفعل ما يشاء. يبقى كل من يستطيع أن يفعل الذي يفعله ويغنم ما يغنمه ويهلك ما يهلكه ليجر النفع إلى نفسه والضرر لغيره، لا بأس بهذا، لأنه لا بعث ولا نشور. فأسوأ اعتقاد هو رفض وإنكار البعث، وذلك أنه يترتب عليه كل الشرور بعد ذلك، كل الشرور التي تأتي من الكفر والخبائث في الدنيا تترتب على هذه العقيدة يعني البائسة المفسدة، وهي إنكار البعث. ضرب الله تبارك وتعالى لهذا الأمر أمثال، وأقام الدليل والبرهان الحسي لكل أحد ليعلم أن البعث لا بد أن يكون حق من الله تبارك وتعالى. فقال جل وعلا: يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. بين الله تبارك وتعالى تدليلا على البعث وأنه حقيقة أمرين من الحياة بعد الموت يشاهدهما الإنسان في هذه الدنيا. حياته هو أنه لم يكن شيئا ثم أحياه الله تبارك وتعالى وأوجده، وهذا دليل على أن من أحياك من لا شيء، كنت ميت ما كنت شيء، فقادر على أنه إذا مت أن يحييك من جديد، لأن إعادة الأمر أهون من إنشاء. الأمر الآخر هذه الأرض التي يراها الإنسان ميتة جلدة لا حياة فيها، ثم عندما ينزل الله تبارك وتعالى عليه هذا الماء تهتز، تحيا الأرض في داخلها بالحركة، تربو ثم تنبت من كل زوج بهيج. يا أيها الناس، خطاب بعد خطاب للناس جميعا. إن كنتم في ريب من البعث، إذا كنتم في أي شك من البعث، الريب الشك من البعث اللي هو بعث يوم القيامة، النشور، رجوعكم مرة ثانية إلى الحياة بعد الموت، فاذكروا فإنا خلقناكم من تراب، خلقناكم جميعكم من تراب، وذلك أن الناس يعودون إلى نفس واحدة وهي نفس آدم عليه السلام، وقد خلقه الله تبارك وتعالى من طين هذه الأرض،
وهذا إخبار من الله تبارك وتعالى، وإخبار الله حق. لم يشهد الناس هذا الخلق، ولكن إخبار الله تبارك وتعالى حق. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. والناس يستطيعون أن يتوصلوا هذا بأن الإنسان ليس هو يعني المخلوق الأساس على هذا الكون، وإنما هو طارئ، وأن لعل عودته إلى التراب مرة ثانية تنبئ بنشأته من تراب. هذا في المشاهد. وفي الإخبار أخبر الله تبارك وتعالى أن بداية هذا الإنسان إنما قد كانت من تراب. على كل حال إن شاء الله نعود إلى هذه الآية ونعيش في ظلالها إن شاء الله في الحلقة الآتية. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.